ننشر الأماكن التي ستضربها الأمطار حتى يوم الأربعاء المقبل. كشفت النتائج الأولية لنموذج التنبؤات بالأمطار بمركز التنبؤات بالفيضان التابع لوزارة الموارد المائية والري توقعات حالة الأمطار على محافظات مصر، حيث كشف المركز تعرض مناطق من السواحل الشمالية وسيناء وخليج السويس والبحر الأحمر وشمال الوادي الجديد اليوم. كما تتوقع المركز غدا الثلاثاء 18 يناير تعرض مناطق من سواحل البحر الأحمر لسقوط الأمطار متوسطة قد تصل إلى 10، مما تتعرض من مناطق السواحل الشمالية الغربية وسواحل الدلتا لسقوط أمطار خفيفة تتراوح من 1 إلى 3، فيما تتعرض مناطق من السواحل الشمالية لسقوط أمطار خفيفة تتراوح من 1 إلى 5 يوم الأربعاء المقبل 19 يناير الجاري. وتتابع غرفة عمليات الإدارة العامة للمرور برئاسة اللواء مؤمن سعيد مساعد الوزير للمرور حركة السيارات أعلى المحاور والميادين بواسطة الخدمات المرورية المنتشرة على الطرق. ونشكركم على حسن استماعكم، ولكم منا كل التحية والتقدير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.